بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هناك شعار في جميع أنواع الشركات، وهو السلامة أولا، safety first. حياتك وحياة من حولك أهم من إنجاز أي مهمة. إذا لم تستخدم جدول الحمولة خاصة في الحالات الحرجة، فيمكن أن يكون مصيرك مثل هذه الرافعة لا قدر الله، أو أنك تضطر لاستخدام مفتاح الوصل، وهذا خطير وممكن وممنوع في كثير من الشركات، أو أنك تقع في موقف محرج إذا أتى مشغل آخر واستخدم الجدول بطريقة صحيحة بنفس الرافعة. في هذا الدرس سوف نتكلم عن جدول الحمولة. أولا، ما هو جدول الحمولة أو اللود شارت أو تابلو تشارج؟ هو دليل تقني وضعته الشركة المصنعة للرافعة ليكون مرجعا أساسيا يحدد حدود وقدرات الرافعة في ظروف التشغيل المختلفة لضمان السلامة في عمليات الرفع وتجنب الحوادث التي قد تؤثر على الأشخاص أو الرافعة أو المعدات. ويحتوي الجدول على تفاصيل مثل طول الذراع والمدى والحمولة القصوى والعوارض إلى آخره، سوف نتكلم عنه لاحقا. من الذي يستخدمه؟ يستخدم جدول الحمولة من الدرجة الأولى مشغل الرافعة، بحيث يعتمد عليه في تحديد قدرة الرافعة على رفع الأحمال بأمان. مهندس الرفع أو رئيس الورشة يستفيد منه في التخطيط لعمليات الرفع مسبقا لتحديد حجم الرافعة. مثلا تكون عنده حمولة يريد حملها، تكون لديه معطيات مثل وزن الحمولة والمدى والطول الذي يريد وضع فيه الحمولة، ويقارن المعطيات بجدول الحمولة إذا كانت لديه أكثر من رافعة ليحدد حجم الرافعة، مثلا رافعة 30 أو 50 أو 200 إلى آخره. مهندس السلامة يقوم بمراجعة الجدول أثناء عملية الرفع للتأكد بالقواعد السلامة وتشغيل الرافعة بأمان واحترافية. ما هو الهدف من هذا الجدول؟ هو ضمان سلامة الأشخاص والمعدات في موقع العمل، وحماية الرافعة من العمل خارج حدودها. أشكال جدول الحمولة: هناك شكلين: أشكال الرقمية مثل هذه، أشكال التي تحتوي على جدول وأرقام، وأشكال مثل الرسم البياني. هذا الرسم البياني، هذه شكلين، هذا ثاني يعتبر جدول الحمولة. أما أنواع جدول الحمولة فهي نوع خاص بجدول الحمولة ذات الرافعة ذات الذراع التلسكوبي مثل هذه، والرافعة ذات الذراع الشبكي مثل هذه، لديها جدول حمولة خاص بها. والرافعات التي تحتوي على تلسكوب زائد ذراع الشبكي، هذا فلاي جيب بأنواعه الثلاثة: الفيكس جيب واللوفينج جيب والفولدينج جيب، سوف نتكلم عليهم لاحقا. الخلاصة أن يستخدم جدول الحمولة من خلال تحديد جميع المتغيرات المؤثرة في عملية الرفع، مثل طول الذراع والمدى، الوزن المضاد، العوارض سواء نصف أو كل أو على العجلات،
وإذا كان ذراع شبكي بأنه مستقيم أو ذات زاوية 10 أو 20. ومؤخرا أضافت الليبار في الليكوم 2 أضافت سرعة الرياح في جدول الحمول. ثم مقارنة هذه المعطيات بالحمولة القصوى التي في الجدول. إذا كانت الحمولة في تمامها أن الحمولة أكثر من المعطيات، أكثر من الوزن، وزن الحمولة، تتم العملية بنجاح. أما إذا كانت الحمولة الفعلية أكثر من الحمولة التي في الجدول، فإنه يا إما يتم تعديل الظروف أو اختيار رافع آخر. باختصار، أن جدول الحمولة هو الأساس الذي يضمن سلامة الأشخاص والمعدات والرافعة في عملية الرفع، ويستخدمه كما قلنا 3 أشخاص. إذا كان عندك أسئلة أو إضافات، ممكن تضيف شيء نسيته أو لا أعرفه، ممكن تضيف في هذا الفيديو. ولا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم جديد الدروس القادمة، لأن هذا الدرس الأول في الدليل الشامل لاحتراف جدول الحمولة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.